السلام عليكم chers économistes. مرحبا بكم encore une fois في لاشين ديالكم ومرحبا بكم في السونتر سيونس لاند. اليوم عاوتاني مباشرة معكم من السونتر سيونس لاند في تيماها. وبغيت نهضر لكم شوية وبيان نهضروا شوية عاوتاني اليوم على واحد لابارتي اللي هي الأولى في l'analyse mathématique S1 واللي هي définition ou bien détermination de le domaine de définition de la fonction d'une variable réelle x. D'accord? وهاد la détermination ديال d de f ou bien domaine de définition مهم بزاف وبزاف. علاش مهم بزاف؟ لانه باغ اكزومبل في لي زيكزامان ديالكم في الاناليز ماتيماتيك في لي زيكزامان ديالكم ممكن انه يجي في اون كاسيون يقول لك دير لي لو تراساج ديال لو غرافيك ديال لا فونكسيون. دونك خصني نكون عارف الدومين ديفينيسيون ديال مجال التعريف. ممكن يجي ديريكتومون يقول لك حسب ليا او بيان دير الكالكول ديال لي ليميت ديال سيت فونكسيون. داكوغ؟ وباش غندير بلا ما يعطيك لي ليميت فين غدرس الليميت، يعني خصني ندير اون بريالابل مسبقا خصني ندير الديتيرميناسيون ديال الدومين ديفينيسيون ديال اف. ممكن يقول لك دير الكالكول ديال les limites de cette fonction ou bien de la fonction f x dans ces bornes. شنو كيقصد ces bornes؟ يعني في النهايات ديال الداله. النهايات ديال الداله انا ما عنديش، دونك خصني ندير الديتيرميناسيون ديال مجال التعريف ou bien d de f ou bien domaine de définition. D'accord? و كيفاش نديرو ديتيرميناسيون ديال الدومين ديفينيسيون؟ عندها بيان هاد الدومين ديال ديفينيسيون عنده دي ريغل دي كونديسيون باش كيتحدد الدومين ديفينيسيون ديال اف. وشاك فونكسيون شاك فورم ديال فونكسيون عندها ريغل باش كتحدد الدومين ديفينيسيون، وهو حساس بزاف سونسيبل الى ما طبقتيش الريغل ولا الكونديسيون هي هذيك وما درتيش الكالكول ديال ليكواسيون ابري لا ريغل، غتقدر تغلط في الدومين ديفينيسيون. دونك غتغلط في لو غرافيك سي اف، وغتغلط في لو كالكول ديال لي ليميت، وغتغلط في ليكزارسيس كامل اللي تيكون كومبلي على التريتمون ديال ليتود ديال واحد الداله كامله، ومينيموم غتمشي لواحد 5 بوين ولا 6 بوين في ليكزامان، يعني مشى لك ليكزامان كامل مينيموم. داكوغ؟ دونك بقينا في لي ريغل ديال ديتيرميناسيون ديال دي دو اف. داكوغ؟ هاد لي ريغل هادو قلت لكم على حساب لا فورم ديال شاك فونكسيون. داكوغ؟ على حساب لا فورم ديال شاك فونكسيون، وهذا الشيء غنشوفوه ان شاء الله في لي سيونس ديالنا الجايين، وغنهضر عليه بالتفصيل ان شاء الله في لي فيديو الجايين. دونك هذا الشيء درناه البارح وباقي غنديرو بروشينمون ان شاء الله في لي سيونس ديالنا في السونتر ديالنا سيونس لاند على ديتيرميناسيون ديال d de f ou bien domaine de définition de chaque fonction. داكوغ؟ هذا الشيء غنديرو ان شاء الله. بالنسبه لواحد البوين عاوتاني خصني نطرق ليها في هذا لا فيديو هذا، اللي هي واحد البيت ديفينيسيون ديال هذا الدومين ديفينيسيون. داكوغ؟ ديال مجال التعريف. نعطيكم واحد بيت ديفينيسيون ولا ايدي جينيرال باش تفهموا الدومين ديفينيسيون. راه فيه الكالكول ديفينيسيون غتجلوباليزي الفكره، ولكن راه فيه الكالكول. داكوغ؟
دونك ضروري ديروا الفيزيت ديالكم هنايا ان شاء الله باش تشوفوا الكالكول ديالو باش تشوفوا الكالكول ديال لي زيتاب سويفونت داكوغ. دونك الديفينيسيون ديال هاد دي دو اف هو واحد لانترفال داكوغ qui prend ou qui regroupe l'ensemble des éléments ديال x d'accord اللي في محور الافاصيل في معلم المتعامل المنظم داكوغ. وهاد l'ensemble ديال les éléments ديال x sur lesquels هما اللي sur lesquels f de x se définit et aura un son d'accord. هانتوما عقلوا معايا définition هي هذه. Le domaine de définition est un intervalle qui prend ou bien qui regroupe l'ensemble des éléments de x, l'ensemble des éléments de x sur lesquels les éléments de x sur lesquels la fonction f de x se définit et aura ou bien prend un son تاخذ واحد المعنى وواحد الشكل معين داكوغ. دونك هذاك الانترفال اللي فيه لي زيليمون ديال اكس فيت اتونسيون اللي فيه لي زيليمون ديال اكس داكوغ سور ليكيل هاد الداله كتعرف كيولي عندها معنى. دونك نتمنى نكون وضحت لكم هاد لابارتي ديال الدومين ديفينيسيون وباقي غنطرق للكالكول والديتاي ديال الكالكول باش نديروا لابليكاسيون باش نحدوه. غندير ان فيديو ان شاء الله ونوضح لكم اون بريف وباش تستافدوا اكثر يمكن لكم تلتحقوا بينا في السونتر ديالنا اتيمارا سيونس لاند اللي كما قلت لكم راه حدا لا بريفيكتور ديال صخيره تماره عملات صخيره تماره. وراه كاع لي كوردوني باردون كاينين في اللين اللي غيخليكم لتحت ديال سونتر سيونس لاند. بالنسبه للادريس والنيميرو التليفون داكشي راه نخليه لكم في اللين و ديريكتومون النيميرو. الواتساب تا هو راه ديسپونيبل. مرحبا بكم كاملين لي لوغيا وبيان الطلاب ديال كليه اقتصاد وسير سويسي الرباط وبيان وحتى ابدال. مرحبا بكم كاملين. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا ومن لا فيديو اللي نبقى ندير لكم تقريبا بشكل يومي ان شاء الله ونتواصلوا فيهم. ومن هنا لقدام ان شاء الله نبداو نديروا لي ديريكت باش تستافدوا اكثر واكثر. الله يوفقكم كاملين وبدايه موسم دراسي موفق محفز وناجح. كان معكم نادر بروف دي كور سوتيان دو ترافاي كي في لا ديفيرونس. السلام عليكم.